مصطفى طلع ايش مكتوب؟ الاكل مجاني ولكن بشرط. مصطفى عجب، ايش هو الشرط؟ خلينا نفوت نسال صاحب المطعم. يعطيك العافية معلم، صحيح الاكل ببلاش؟ مزبوط استاذ، الاكل ببلاش ولكن بشرط. واستاذ وشو هو الشرط؟ الشرط بسيط جدا، ممنوع تطلع من المطعم قبل 3 ساعات. معلم ما دام الاكل ببلاش خلينا نضل 10 ساعات. على راحتكم، انا ما عندي اي مشكلة. مصطفى اليوم بدنا ناكل اكل عن سنة. والله حتى ما اخلي شغله بالمطعم وما اكلها. امشي لشوف. مسو دير بالك، هذا مطعم محترم وفخم كتير. ايه وايش يعني؟ يعني اذا بدك تطلب شيء بتقول له please جرسون. please جرسون. اهلا وسهلا شباب، تفضلوا شو بتحبوا تاكلوا؟ نزل لي اكبر منسف عندك. انا بدي جميع انواع المقبلات، عبي لي الطاولة كلها. شو يا شباب، الملح جاهز؟ جاهز استاذ. بس ديروا بالكم تكتروها، بعدين بيحسوا علينا، تمام؟ يلا الله يقويكم. مصطفى والله بعد ما نشبع ناخذ اكل معنا. ها؟ والله يا مصطفى شكلنا تقلنا كثير بالاكل، لكن عصرت كثير لك مصطفى. وانا كمان حصرت، قوموا روحوا على التواليت. ايه وين فايتين؟ شو وين فايتين؟ نفوت على التواليت؟ إيه حاسبوني بالاول. يا زلمة الله وقتك، بس نطلع بنحاسبك. رجع، ما في فوتي الا تحاسبوني. معلم هي 5 ليرات. رجع، انا شايف ايش مكتوب فوق. شو؟ الدخلة على التواليت ب $100؟ لك شو $100؟ ايش مساوين تواليت من ذهب يعني؟ لا استاذ، بس نحن قانون المطعم عنا الاكل ببلاش، بس الدخلة على التواليت بمصاري، وما عجبك لا تدخل عادي. لك يا حيوان قلت لك مستحيل اكل ببلاش. يعني هلا شو نسوي؟ يعني ايش بدنا نساوي؟ بدنا ندفع. لك شو هاد؟ 40 جحش ضحية؟ اسفين كثير استاذ، اسفين كثير كثير، بعد لي شوي.